مرحبا بكم. اليوم سنتعرف على دورة الكربون. الكربون عنصر مهم للمخلوقات الحية، ويوجد في الغلاف الجوي على شكل غاز ثاني أكسيد الكربون، وينطلق في الهواء بعملية الاحتراق الطبيعي أو بفعل الإنسان، وبعملية التنفس للإنسان والحيوان. يأخذ النبات ثاني أكسيد الكربون من الهواء للقيام بعملية البناء الضوئي، كما يوجد مذاب في الماء ويمتصه النبات لصنع الغذاء. بتجمع النفايات وموت الكائنات الحية تتحلل بفعل البكتيريا، ويبقى الكربون في التربة ويمتصه النبات. إلى اللقاء.